تعرف يا صديقي ان شركة مايكروسوفت اطلقت اداة جديدة على كوبايلوت اللي هي اداة الذكاء الاصطناعي الخاصة بشركة مايكروسوفت، ان انت تقدر تحول النص الى صوت وتتحكم كمان في العواطف او تتحكم كمان في النمط والاصوات اللي انت حابب ان الذكاء الاصطناعي يتكلم بيها. او والله زي ما بقول لك، وتعالى بقى دلوقتي نتعرف عليها. زي ما انت شايف ان هسيب لك رابط موجود تحت في الوصف او في اول تعليق لو انت بتشوفني شورتس. هتلاقي عندك هنا زي ما انت شايف ان عندنا بيقول لك مرحبا بك في تعبيرات صوت كوبايلوت. تقدر هنا تختار اللي هو افتراضا يعني الصيغه اللي انت حابب ان الذكاء الاصطناعي يتكلم بيها. عندك هنا الوضع، عندك هنا الانفعاليه، تقدر تعبر عن النص اللي انت حابب ان هو يقراه بشكل انفعالي. كمثال مثلا يعني يكون النمط مثلا افتراضا جوي مثلا، سيد كوميدي، مش عارف ايه. كل عندك هنا بص انماط قد ايه، حرفيا انماط كتيره جدا تقدر تختار يعني الصوت او يعني يعني المشاعر الخاصه بالصوت هتقراه ازاي. مثلا نقول يا سيدي انا مثلا حابب ان هو يكون حزين. Finally, we are in the clear. مثلا سعيد. This is going to be so fun. تمام. عندك هنا مثلا We are going to make this work. جوي العادي. I'm just really happy to see you. عندك هنا اللي هو الرومانتيك مثلا. Close your eyes and breathe. عندك هنا بقى تقدر تختار الاصوات. Hello, what brings you? Hello. Hi, how are you doing? Hello there, how can I help? ممكن مثلا يعني تقدر تختار هنا من تحت نماذج بالفعل معموله مسبقا. Arr! Ahoy there, matey. Join me, crew. Captain Barnacle Bill's crew, and you'll never have a dull moment on the high seas. Aye, I've had me fair share of misfortune, but that just makes the tales all the more thrilling. Picture it. والحلو كمان بقى ان انت تقدر تعمل نصوص طويله وتحمله عندك هنا بشكل مباشر. وكمان الاهم من كل ده ان هو مجاني بالكامل. بس في عيب واحد، ان هو الى الان للاسف لا يدعم اللغه العربيه، فده هو العيب الوحيد القاتل اللي فيه. ولكن الى الان لو انت محتواك محتوى اجنبي او انت حابب ان انت بالفعل تحول الصوت مثلا او النص للصوت بشكل احترافي ومجاني، مش مهم بقى معاك اللغه او مثلا انت بتركز على اللغه اللي هي الاجنبيه فقط، فده هيكون مفيد جدا ليك. بس خلاص، ده كان الفيديو.